بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. حبايبي تعالوا نسوي زردة بمواصفات شلون نخلي السعرات الحرارية مالتها خلينا نقول أقل من ما متعارف عليه. طبعا هنا أنا استخدمت التمن عادي مالت الحصة مالت الكمية. غسلت قلاص بنات ومثل ما تشوفون ماما مثل ما تشوفون هنا. طبعا شلون حاولت انعمه، دقيت فوركينة بيدش بعد ما ينقع بصورة كلش زينة. طبعا انا الصبح غاسلته والعصرية اجيت اشتغله. اوكي بنات، هنا ضفت الكمية مالت المي ومن بدا يغلى يعني حمل مي وفار سويتها بالهندر. او يعني ترى هي تصير بس انا رديتها للسرعة. يعني تصوروا خلال نص ساعة الزردة عندي كاملة ما شاء الله، صارت رهيبة والله العظيم ومهروسة بشكل سريع. قلت ما أريد أظل أخوط وتعاي هاي الشغلات، فما أقلكم بسرعة صارت مثل ما تشوفونها. هنا ضفت علبة مال قشطة مو وحدة اثنين، بدون ما أضيف يعني حليب. تردين تضيفين حليب ضيفي، بس هي تعطيها نكهة كلش طيبة بنات. تمام، يعني أنا من أستخدم الشغلات أخلي بيها قشطة بعد ما أضيف. وهنا ملعقة من الزبدة. زبدة بنات، الزبدة هواية تختلف عن الدهون الثانية. وهنا ضفت ملعقة من الفانيلا اللي بدون سكر، وضفت أيضا الهلهيل. المطيبات اللي تحبينها انتي ضيفيها ماكو مشكلة. مثل ما تشوفون رأسة من قامت تفور تخنت ما شاء الله. هنا أنا سكر ستيفيا حسب ما انتي تشوفين الكمية مالتك. اني ضف كل ما اضيف اشوف النكهة مالتها، فاني احبها مثل ما قلت لكم، فيعني حالاتها كلش طبيعية. وهنا ما شاء الله شوفوها صبيتها والله العظيم رهيبة، كلش طيبة وحلوة وأنا اشتهيت شي بارد يعني بصراحة. فقلت راح أخليها بالثلاجة وأطلعها من الثلاجة كأنه شي يسلم على القلب. وهنا أتمنى تعجبكم هاي الخطوة وهاي التزيين. أول شي كل شي راجع لكم. طبعا هاي بحافظ خليتها على مود أخليها بالثلاجة لأن أخاف تاخذ وقت أكثر. وما أقولكم على الطعم والريحة والله كلش طيبة. أتمنى تجربوها وتنطوني رأيكم، وأترككم بأمان الله ورعايته وحفظه. لا تنسوني من اللايك حبيباتي.